Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. غنشوفوا généralité sur les fonctions numériques. Exactement dans mes définitions. غنشوفوا trois exercices différents في bac 1. غنشوفوا donc trouver la question هي trouver le domaine de définition des fonctions suivantes. إذا عندنا trois fonctions différentes كلهم des fonctions rationnelles. Fonction الأولى هي هذه. Alors la question c'était trouver le domaine de définition de chaque fonction. Donc شنو كنديرو عندنا هاد la fonction هذه هي polynôme على polynôme donc كتسمى fonction rationnelle ونلقاو le domaine de définition ديالها. شنو كنديرو d de f. alors كنكتب هنا d de f est égal. الطريقه دائما هي نفسها كنديرو d de f égale alors x appartient à l'ensemble R sachant que هذاك le dénominateur اللي هو x au carré moins 4x plus 3 doit être différent de 0. بمعنى ان هادشي اللي غادي خص يكون في لو دينوميناتور ما يكونش ايكال 0. وكنلاحظوا هنايا بان هاد اللي في لو دينوميناتور سي بون بولينوم دو دوزيام دوغري. الوغ غنرجعوا هذا ايكواسيون. الوغ شنو خصنا نديرو حنا؟ خصنا نحيدوا لي زيكس لي فالور دي زيكس اللي كيعطيونا دي زيرو لتحت لان لا ديفيزيون باغ زيرو نيكزيست با. دونك هذا بالنسبه للتمرين الاول. الوغ هذه شنو غادي نديروها؟ غادي نرجعوها هي اكس او كاري موان 4 اكس الوغ بلس 3. الوغ باش نتخلص من هذا المشكل غنرجعها ايكواسيون. وهاد ليكواسيون هذه كتبان ليا ايكواسيون ديال دوزيام دوغري. شنو كندير بور ريزودر سات ايكواسيون؟ كنديرو دلتا. ودلتا عندنا ثلاثه ديال الحالات. اما دلتا كتكون سيبيريور زيرو وكيكون عندنا دو سوليسيون كتكون عندنا اكس 1 و اكس 2. واما دلتا كتساوي زيرو وهنايا كتكون x1 égale x2 égale moins b sur 2a واما sur 2a واما دلتا inférieur à 0. alors الا كانت inférieur à 0 هنايا pas de solution ولا كنديرو s égale l'ensemble vide donc pas de solution. alors غنشوفوا هادو هما الامثله ان شاء الله اللي غادي نشوفوا. alors donc عندنا هذه une équation ديال deuxième degré غنديرو دلتا. دلتا هي b carré moins 4ac je vous rappelle moins 4ac. donc je passe à l'application numérique غنديرو هي b carré donc c'est moins 4 au carré moins 4a moins ac. donc غتعطينا هنايا هي 16 موان 12 اللي غتعطينا هي 4 سيبيريور 0. دونك عندي هاد لو كا هاديك ديال دلتا سيبيريور 0. الوغ الا كانت عندي دلتا سيبيريور 0 كنلقى اكس 1 اللي هي موان بي بلس راسين دو دلتا سور 2 ا اللي هي alors moins b c'est b هي 4 moins 4 donc moins b غتعود عندي هي 4 plus racine de delta. alors c'est racine de 4 donc racine de 4 sur 2a. alors 2 fois 1 alors غتعطينا هذه هي 4 plus 2 sur 2 اللي غتعطينا هي 6 sur 2 غتعطينا هي 3. donc x1 égale à 3. je passe à x2. je trouve x2 هي moins b moins racine de delta كيكونوا هاد les signes opposés sur 2a. donc je passe à l'application numérique غتعطينا هي 4 moins 2 sur 2 donc غتعطينا هي 2 4 moins 2 ça fait 2 2 moins 2 sur 2 ça fait 1. donc S de l'équation هي كاين عندنا هاد لا سوليسيون عندنا هاد لا سوليسيون. دونك اس هي 1 و 3 وهادو هما اللي غادي نحيدو اللي غادي نلقاو. دونك باش نلقى دومين ديفينيسيون كندير دي دو اف هي ار موان هاد لي فالور دو اكس اللي كانوا هما لا سوليسيون دو ليكواسيون اللي كندير دوزيام دوغري. دونك هي 1 و 3. نقدر نكتب هاد domaine de définition de notre façon هي من moins l'infini حتى ل 1
ا خارجه لان درنا ا في هنايا غتعطينا زيرو، ومن ا حتى ل 3 و 3 حتى هي خارجه، ومن 3 حتى ل بلس لانفيني. حاولوا تعلموا تكتبوا الدومين ديفينيسيون بهذه الطريقه هذه. Je passe à l'exercice numéro 2. Donc l'exercice numéro 2 هو هذا. دائما كنتكلموا على لي فونكسيون راسيونيل ونفس الطريقه تخوفي لو دومين دو ديفينيسيون. دونك كنديروا دي دو اف، دائما هذه كنكتبوها دي دو اف ايتيغال هكا نفتحوا لا كولاد اكس ابارتي ا ار sachant que x au 4x au carré plus 4x plus 1 doit être différent de 0. وهنايا غنمشيو بنفس الطريقه بيسكو سيتي ليكواسيون ديال دوزيام دوغري بولينوم دو دوزيام دوغري غنرجعوها ايكواسيون ديال دوزيام دوغري اون فا ريزودر سيت ايكواسيون. دونك غنديرو دلتا، وذكرتكم دلتا عندنا فيها ثلاثه الحالات. دونك دلتا ايكالا بي كاري اللي هي 4 او كاري موان 4 فوا فوا 4 فوا 1 et moins 4a moins b carré moins 4ac. Donc delta غتعطينا هي 16 moins 16 اللي غتعطينا هي 0. وبحال اللي قلت لكم قبيله ملي كتكون دلتا ايكال 0 كتكون x1 راه هي x2 هي موان b سيغ 2a، حيت دلتا ايكال 0. ملي غاسندو 0 راه ما نو سو فيغير با ايسي سيغ هاد. دونك شنو غادي غنديرو x هي ولا اكس ا راه هي اكس 2 ولا غنديروا غير اكس بحال. دونك غنلقاو لا فالور ديال اكس اللي كتعطينا الزيرو لتحت اللي هي موان بي. دونك موان بي سي موان 4 سيغ 2 زا سيغ 2 فوا 4 اللي غتعطينا هي موان 4 سيغ 8 اللي غتعطينا موان 1/2. دونك دي دو اف هذه هي اس بيان سور لا سوليسيون دو ليكواسيون هي موان 1/2، ولكن ماشي هذا هو الغرض ديالنا. الغرض ديالنا هو دومين ديفينيسيون. دونك كتعطينا هي ار ونحيدو منها هاد لو سانغلوطون موان 1/2 ولا نكتبوها سو فورم دانترفال كتعطينا من موان لانفيني حتى لموان 1/2 ما كاينش نخرجوها، وكتعطينا من موان 1/2 حتى بلوس لانفيني. وحنا سالينا التمرين الثاني ديالنا. نمشيو للتمرين الثالث، حيت قلت لكم في البدايه ديال الفيديو كاين 3 زيكزامبل. دونك ليكزامبل الثالث هو هذا. دائما كنمشيو بنفس الطريقه كنديرو دي دو اف égale à, j'ouvre la collade, donc x appartient à l'ensemble R, sachant que moins 7x au carré plus 3x moins 2 différent de 0. غنمشي puisque هذا غنرجع équation ديال دوزيام دوغري بنفس الطريقة. donc moins 7x plus 3 moins 7x au carré plus 3x moins 2 égale à 0. عندنا ايكواسيون ديال دوزيام دوغري غنديرو دلتا. دونك دلتا ايكال ا بي كاري اللي هي 3 او كاري موان 4 فوا موان 4 ا فوا موان 2. دونك غتعطينا هي دلتا ايكال ا 9 موان الوغ 4 فوا 2 ça fait 8 فوا 7 ça fait 56. donc moins 56 غتعطينا هي موان عندنا 3 فوا موان 1 2 3 دونك لو نومبر دو موان امبير. دونك غتعطينا هنايا موان هذه غتعطينا هي موان 57. الوغ غتعطينا هي موان 57. الوغ عندنا كنلاحظ بان دلتا انفيريور ا 0 دونك اس ايكال لونسومبل فيد. الوغ ملي كتكون اس ايكال لونسومبل فيد دونك ني با دو نومبر ما نقدروش نعطيو واحد الرقم الاكس باش تعطينا هنايا 0. دونك شنو لونس ملي كتكون عندنا اس ايكال فيد كنديرو دي دو اف ايكال ار. بمعنى علاش؟ لان اولا نكتبها بلاتي نكتبها بعدا سو فورم دانترفال ولا نكتبوها بهذه الطريقه. علاش؟ لان
حتى رقم ما نقدروا نعطيوه الاكس باش يكون عندنا زيرو لتحت، حيت لا ديفيزيون باغ زيرو اي امبوسيبل. دونك شلنا trois exemples de fonctions rationnelles. القياد عطيتكم ملي كتكون عندنا دلتا، جو فو رابيل ملي كتكون دلتا سيبيريور زيرو كاين عندنا دو سوليسيون، بمعنى ان خصنا نحيدو الاكس الاولى اللي غتعطينا زيرو ونحيدو الاكس الثانيه اللي غتعطينا زيرو في لو دينوميتر كومان في لو دينوميتر. شفنا ملي دلتا ايكال زيرو كتكون اكس ا راه هي اكس دو راه هي موان بي سيغ دوزا، هي موان بي سيغ دوزا. دونك كنحيدو جميع الاعداد ما عدا هذيك الاكس اللي كتساوي موان بي سيغ دوزا بيسكو دلتا ايكال زيرو. وفي حالة ما إلا كانت عندنا دلتا ستريكتومون انفيريور زيرو، هنايا اس ايكال فيد، بمعنى ان مثلا هاد المثال اللي هو قدامنا الان ني جامي ايكال زيرو، عطينا الاكس كيما بغا نعطيو لا فالور دو اكس، هذا ني جامي ايكال زيرو. دونك هادو هما لي 3 زيكزامبل باش ما كاين التلاميذ اللي كيبقاو ما عندهمش ما نساو دلتا. دونك انا ذكرتكم دلتا، حاولوا تشوفوا تمارين اخرى، نشوفوا فيديوهات اخرى والتتمه ديال لا جينيراليتي سيغ لي فونكسيون نيميريك. والى فيديو مقبل، لا تنسوا الاشتراك والاعجاب، والسلام عليكم ورحمه الله.